لك سجاد ابن الحفافة، هاي ثلاث دسات واحد ورا اللاخ، شغل نص ساعة لا أكثر، كلمات ألحان كليتهن بنص ساعة، واشوفك شنو المستوى بيني وبينك، حتى عنك قلت لك لا تندك لي وقلت لك فضلت عليك، وهاي ثلاث دسات بعد ما اريد اشوف رقعة وجهك مرة ثانية، انت ولا هنودة. كل عقلك فاضي. يلا تعال استلم هاي freestyle من عمك وتاج راسك كالعادة، هو ماكو غيره صوف الفرنسي نيا شموك بيس. سجاد انت وهنودة هنكم انا كل ثاني، اريد قوادي يحكي ويطلع لك ابن زاني، خلي بالك انا بكلامي اكبر زلمة لزمه هزمه حطمه ضربه بيته اني هجمة صوفه انا اعطيها دارك ببصمة، مثل سجاد ابن الجقمه عرض هنوده رنقه، جات العراقية ماكو غيري راني حكمه، كل عقلكم اني عاقل قاعد يوم عن يوم دسات واسلوبي انا صاعد، سجاد اللي يشم الكرسي اللي جابه ولا اني حاقد من كل عقلك، سجاد انت وهنوده توقفون انتم ضدي، اقصها اني لدي اذا وصلتوا هالمرة ومن ايدي حتحدي، وسخ سجاد ابو الوسخ شكله ساعد انه جدي، اما هنوده تلزق بيه حتى اضربه، لكن اني ما بدي سجاد وهنوده مخانيك جات العراقية، طشره دمره نزعه دبره دسات الانطلاقيه، سجادة منيوكي عديم الشخصية، اذا تندق حاطه في حاله طيس خالتك رجليه صوفي فرنسي، هذا انا ادعس خصمي لما اضغط تندق بيار انا نصحك ما تتقرب، عشان عارف طيزك اطبق حار على البارد وخليك تتكهرب، شنو شايف نفسك رجال على ساليبك هاي الخرج، خايف تقوم بي فديته انا للمؤخره، جرو انس عمط شعر شعر بنبراتك بالمرة، تتكلم بايجاز راح انزل عليك بايجاز، ما ضل بيك عاز، يلا انزع اللباس، لا تتحدى صوفي بالاصل وانت رافع رايه بيضاء، بكل عقل تندق بيا يا خبل وانت من جنس حواء، لاني هاي انت حابب موجب اني وانت سالب، بداية هاي الحرب صوفي اكيد هو الكافي. طبعا سجاد ابن الحفافة انت بعدك ما جزت وبعدك تقمص، تريد اهينك واضحك عليك واضحك الناس عليك يهم. okay خلي نشوف شنو المستوى واعلمك شلون تصير اسلوب الاهانة من عمك وتاج راسك صوف الفرنسي. يلا لك حط لي لحن shit. سجاد ابن الحيوانة تندق بعمك صوف اليوم، لا ارجعك بامك بالحضانة، انت واختك بنت المهانة، امك اليوم وياي سهرانة على قلاية عيري خدرانة، فوتي كل الخصيانة ادعبل عرضك بالعربانة، هو اندقني ثم خلانة، اسمع من عمك يا ابن ريمة، لا احترام لك ولا قيمة، راجع الكسرات كالعادة القديمة، وربي ما خلي جرو اذا ما ركضوني شمه، مثل سجاد اللي تسلمه طمه، ذاك سجاد المهان اسمع يا حيوان الدم يا مهان، اذا تندق بعمك صوفي تستلم عير كل الخصيان، وربي جراوي يسوق عليكم مثل البعران، لك ما قلت لك لا تندق بصوف عمك، شايل همك من شارع يلمك من قبر طمن امك، يعني اليوم راجع ربك وعلمك، هالمرة نعالي اطمك، اذا تندق بعد بيا مرة ثانية يا سجاد ابن سحاق نيج امك، يا ابن القحبة نيج امك. ها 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 ها. كس اختك لعيون صوفي فرنسي، كس امك لعيون الرجل منك، كس اختك يا ابن من عيوره، ها ها شد عير وخلينا فوره، كس اختك. ها ها ها. سجاد تعال تعال زر، شنو عبال خلصنا؟ خلصت يعني من عندي؟ لا ابوي، هاي مجرد احماء عليك، مجرد مقبلات، بعدنا ما بادين، حتى مرة ثانية اريدك تهوبز اكثر، حتى رصيد اهانتك تكثر. تعال على الجولة الثانية. سجاد هاي من عمك هدية الك. صوفي الفرنسي. Yeah. صوفي الفرنسي اخت الاثنين سجاد، لك تحلم توصل لمستواي بعد 14 سنة ضوئية، اذا وصلت لمستواي انا اعتزل. تعال واستلم. ترجع ترقص، ترجع تبكي وقابل مستوى. شوف انك راح واختفى وعلى ايدي هوا. كون حذر من تعبر، ترى الفشل منك حوا. بس اسمع كلمة منك، راسك بيد التوى. ترجع ترقص، ترجع تبكي وقابل مستوى. شوف انك راح واختفى وعلى ايدي هوا. كون حذر من تعبر، ترى الفشل منك حوا. بس اسمع كلمة منك، راسك بيد التوى. لك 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 سجاد، اسمع مني يا الشحات. ارجع اقول لك واعيد، اهانه من صوفي انت تريد. من تكون انت يمي اذبحك وربك من وريد من وريد. ومن تتغسل انت بي صدق اكون انا سعيد سعيد. روحوا نياجكم القديمون وسمعوا هذا ال diss، وقولوا له سجاد علي هون هاي شوي خليه يحس. بس تفك حلقك تحس بكل صفتك رجلي دحس. جابك تندق بيا وتمشي بهالمشوار مشوار، ما تدري بيا اركبك وهينك وتمر باذانك مثل الحمار حمار. تحلم توصل بقلبي هذا المكان هالمكان، وتصير ضدي واصيح لك تعال هاي يا زمال يا زمال. ورا وفصل امك اقول لهم كان يا ما كان، كان واحد اسمه سجاد المهان، ينحت الابو نص لسان ويطلع لك بكل مكان. وراهن عليك رهان انك مطي ابد مو انسان، يعني حتى المطي يحس وانت مثل الحيوان بتحس يا مهان يا حيوان. ترجع ترقص، ترجع تبكي وقابل مستوى. شوف انك راح واختفى وعلى ايدي هوا. كون حذر من تعبر، ترى الفشل منك حوا. بس اسمع كلمة منك، راسك بيد التوى. ترجع ترقص، ترجع تبكي وقابل مستوى. شوف انك راح واختفى وعلى ايدي هوا. كون حذر من تعبر، ترى الفشل منك حوا. بس اسمع كلمة منك، راسك بيد التوى. شوفوا اسمع اسلوبي انا لك سجاد ابن الزنا، ما توصل مستواي انا لما نهين بيك انا صوف الفرنسي انا. لك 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 انت ولا شيء ولا شيء، اسلوبك اسلوب الجاي. لما انت توقف ضدي ما حد راح يوصل انا حدي. حاول تبعد عني انا، اختك عليها معادة شهرية لا عليها عادة سنة. كيف راح توصل الفني انا لما نهين بيك انا وسمعك من تبجي. كنت تتوسل بيا المصلحجي باستاذك صوت الفرنسي، يهينك لما نغني مثل الجني. يا لهوي يا لهوي ولا شيء ولا شيء، ما فهم منك ولا شيء. كل ما اشوفك اتخيل انت العجمي يا صوف الفرنسي. يا صوف الفرنسي ست حلوك، تتعاني انت يا سجاد الطوق. ارجع لي يا كلب يا صعلوك، مثل اختك مع الحير الدروب. انا راجع بيك هين، شوف نفسك انت وين وانا وين. شوف الفرق يا اللوطي، كل زين كل زين. رجعت ترقص، ترجع تبكي وقابل مستوى. شوف انك راح واختفى وعلى ايدي هوا. كون حذر من تعبر، ترى الفشل منك حوا. بس اسمع كلمة منك، راسك بيد التوى. ترجع ترقص، ترجع تبكي وقابل مستوى. شوف انك راح واختفى وعلى ايدي هوا. كون حذر من تعبر، ترى الفشل منك حوا. بس اسمع كلمة منك، راسك بيد التوى. يلا يا ابن الحرام ما اريد اسمع لك صوت بعد ولا نباح. امك جابتك بالنكاح، بس اسمع بيك مسوي ويا البنات تفضحن، مسوي وكاحة احرقك بالساحة. تحكي على البنات وشرفن، شوف اختك ترقص رداحة. خلي الكنية مالتك مرتاحة. ترجع ترقص، ترجع تبكي وقابل مستوى. شوف انك راح واختفى وعلى ايدي هوا. كون حذر من تعبر، ترى الفشل منك حوا. بس اسمع كلمة منك، راسك بيد التوى. ترجع ترقص، ترجع تبكي وقابل مستوى. شوف انك راح واختفى وعلى ايدي هوا. كون حذر من تعبر، ترى الفشل منك حوا. بس اسمع كلمة منك، راسك بيد التوى.